المهم اخواني اخوات، القضية مرونه. عرفتي شنو هي مرونه؟ مرونة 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 غير في المواقع فقط، المواقع مرونة فيه. الشفوي خدام، كلشي كيدوي، كلشي داير فيها سبيدر مان. عرفتي شنو هو سبيدر مان؟ كلشي داير فيها باتمان. انا هو باتمان ديال اليوتيوب، انا هو اللي غنجيب الحق، انا هو اللي غندير، انا هو اللي غنفعل. كلشي خدام كيعطي في الاراء ديالو. انا هو لا مسكينه، لا مظلومه، ناري غنرفع دعوه على يوسف الصحافي، ناري غنرفع دعوه على المحامي، ناري غنوض الروينه، غنوض العجاجه. قسما بالله العظيم الى غير شوف، ما نكذبش عليكم، شي هاد اليوتيوب هذا اعمى عباد الله. الادسنس المريقيه اللي كاينين، المريقيه على خوه. المهم اخواني اخوات، بعدا بلاتي نقول لكم جمعه مباركة، كي دايرين؟ لاباس بخير، كلشي مزيان، جمعه طيبة، والله يدخل عليكم هاد الجمعة بالصحة والسلامة والعافية. واخواني اخوات، كنتمنى انكم ترحموا على الخال ديال الاخ ديالنا سهيل اللي توصلنا بالخبر ديال الوفاة ديالو الامس، خال ديال سهيل في باريس. نتمنى انكم تدعيو معاه في الكومنتيرات، ونطلبوا من الله عز وجل ان يرحم هذا الفقيد ويغفر له ويتجاوز عنه ان شاء الله بحول الله. وكنقدموا التعازي ديالنا للاسرة ديال الفقيد، وكنطلبوا من الله عز وجل انه يخفف عليهم، ويجعل ان شاء الله المحبة ديالو صبر، وإنا لله وإنا إليه راجعون. إخواني أخوات، كنتمنى أنكم ديروا لنا اللايكات وال partage والاشتراك في القناة، هذا فضلا وليس أمرا. حنا غنناقشوا إخواني أخوات هذا الموضوع بالمنطق، غنناقشوا الموضوع بالمنطق، ما غنهينوا حتى شي واحد، ما غنسبوا حتى شي واحد، ولكل ذي حق حقه، ولكل ذي حق حقه. إخواني أخوات، بزاف ديال الناس اللي شي كيقول لك انا غنترافع على البدوية، شي تيقول لك انا غنجيب حق البدوية، شي تيقول لك انا غندير، كلها واش كيقول، كلها كيلغي بالغاه، كلها وكيلغي بالغاه. والحمد لله ان، الحمد لله ان الملف ديال البدوية وما جاورهما وما يدور في فلكها الحمد لله في يد القضاء، في يد القضاء، في يد القضاء. هو اللي غيبحث، هو اللي غيعرف شكون الظالم وشكون المظلوم، وهو اللي غيدير اي حاجة باش بلا ما يدخل شي واحد يبغي انه يدير فيها سبايدر مان ويبغي انه غياخذ الحق، هو غياخذ الحق. اذا هاد القضاء ديالنا ما غياخذش الحق، هاد القضاء ديالنا مسكين ما ضعيف، ما غيعرف والو، غنجي نجيبو واحد من مع 80 غياخذ لينا الحق ديالنا. فراسكم بان الملف مشى الملف، هذاك الملف وكيل جلالة الملك، كنعاود نقولها لكم، وكيل جلالة الملك عطى التعليمات للشرطة الإلكترونية أنها تدخل على الخط. الشرطة الإلكترونية بالأجهزة ديالها وبالمعدات ديالها وبالخبرة ديالها وبالقراية ديالها، غيجي واحد غيقول لك لا أنا غناخذ الحق. باش؟ وحتى المقاطع ما عندكش، المقاطع ما واصلينكش، انت بعدا اصلا ما فهمت الفيلم وباغي تاخذ الحق. كتستعين بالمقاطع اللي غيصيفطوه لك الناس في الواتساب وغتبني عليه موضوع وغتنوض تعطي الراي ديالك. اودي وتنقول لك راه الشرطة الالكترونية اللي داخله على الخط، الشرطة الالكترونية راه غتجبد الخبايا، غتفلي، غتفلتري، حنا وما فاهمين والو معاهم، هما ما غنفهموا والو حنايا. والقضاء نزيه، كل واحد غيعطيه حقه، ما غيظلم حتى شي واحد. الا كانت هاد البدوية مظلومة راه القضاء غيعطيها حقها، كانت هاد ناديه حتى هي كتستاهل العقوبة غتاخذ العقوبة، كانت بريئة غتخرج بريئة، حتى واحد ما كيتظلم تما. اييه، من حق المحامي انه يدافع، من حق المحامي اللي عنده الحق انه يدخل المنصة ديال القضاء ويدافع. المحامي عنده الحق انه يدخل وسط القاعة ويدافع على المتهم. المحامي عنده الحق انه يدافع على المتهم. وانا نقول لكم، انا كنامن بسيدنا نصره الله محمد السادس والقضاء. هادشي باش كنامن. انا كنامن بسيدنا نصره الله، عاش الملك ديالنا محمد السادس والقضاء. هذه كلمة هذه ما لا ما نحيدوش عليها الغبار. القضاء ديالنا قضاء نزيه وما كيظلم حتى شي واحد، ما كيظلم حتى شي واحد. انا بغيت نسول هاد البدوية اللي دابا دايرة فيها دور الضحية ومسكينه ومريضه وفي الانعاش وغتموت وما عرفت شنو واقع ليها، وناس نايضين كيقولوا لا الا مشات توقعت لها شي حاجة كنحملوا المسؤولية ليوسف الصحفي، وكنحملوا ليوسف لصوت العدالة، وتنحملوا يوسف المحامي، ولا وقعت لها شي حاجة غندعيوهم. نتوما دعيو حتى القضاء كاع، واقيلا دعيو القضاء حتى هو دعيو. علاش الوكيل عطى الاذن للسلطة الالكترونية، وعلاش ان النيابة العامة بغات تخدم؟ حتى هما دعيوهم، حتى هما دعيوهم. لا دعيو حتى القضاء حتى هو دعيو، ما تدعيوش غير يوسف. يوسف صحفي كيقوم بالمهام ديالو، وصل صوت الشعب. يوسف وصل صوت الشعب. يوسف ولا صوت العدالة. احترموا التعليمات واحترموا الشرطة. ما بغاوش يديروا الخدمة ديال الشرطة انهم يبقاو يبحثوا. يوسف هاد القنوات هادو او هاد الصحافة هادو اللي كنسميهم صحافة نزيهين وذو مصداقية، ما بغاوش يبقاو ينقلوا الاخبار، يمشيو عند البدوية. البدوية عاودي لينا كيفاش كنتي كتسبي وكيفاش شنو قالوا لك في السبان، ويمشيو عند ناديه. الو ناديه كي دايرة؟ عاودي لينا شنو قالت فيك هذيك السيدة. امك باك امك باك امك باك. الو منعش شنو قالوا، شنو كنتي كتقول انت؟ شنو قالوا عليك؟ الو يعاود يخلق هذا الصحفي. راه نتوما ما كتفهموش، هذا الصحفي يعاود ينوض عاوتاني العجاجه وينوض الفاحشة في المواقع. كاينين الفيديوهات، كاينين الدلائل، كاينين الفيديوهات ديال التراشق ما بين الاطراف، كاين كل ما يثبت، كاين هذاك الشيء. غيمشي وغيحققوا معاه وغيعرفوا كيفاش شنو هو سبب النزاع وشنو هو كذا وشنو هو كذا. يعني الدور ديال الصحفي هو انه بين صاحبه الجمعية اللي تا هي وصلات الصوت ديال الشعب، صاحبه الجمعية اللي تبارك الله عليها هي سميرة بقالي اللي كانت متابعه الحدث من زمان، صاحبه الجمعية اللي ما رضاتش بالشوهه، صاحبه الجمعية اللي بغات تقطع هذا النزيف، ماشي تخلي هذا النزيف، باغا تقطع هذا النزيف ديال الشوهه. المحامي الصوفي تا هو كذلك تبارك الله عليه، اللي هو محامي نزيه وما باغيش الشوهه في البلاد، وباغي انه يعاقب كل واحد اللي كيشوه بالصورة ديال البلاد. وصل الخبزة للفران، وراه الخبزة الفران راه غطيب، سواء انها غطيب ولا ما غطيبش، المهم راه كلشي في يد القضاء. عند الحق اي متهم انه يشد محامي الدفاع عليه، عند حق اي متهم انه نهار يستدعيوه يشد محامي ويعطي ما يفيد المحامي باش يدافع عليه. هذه مزيانه، مزيان. دابا اللي بغيت نفهم هاد القنوات وهاد الناس اللي دايرين القنوات كيسترزقوا وهاد التخربيق وكله كيضرب على ال AdSense ديالو، وكل داير فيها سبايدر مان وكلها، وتيقول لك غندعيو الصحافة وغندعيو المحامين، وإلا وقعت البدوية شي حاجة غندعيو الناس وغنديرو. على البدوية مني كانت كتضرب في عباد الله وتسب في عباد الله، ما شدت الجلطة ولا كانت غتموت. على هاد البدوية ملي كانت كتحرش بنات وتقول لهم نوضوا ضربوا سبوا عايروا وعايروا، ما كانتش فيها جلطة ديك الساعات، ما كانتش مريضه. هاد البدوية ملي كانت كتسب في صحاب القنوات وتنوض وتجبر وتطغى وتحرق في الحوايج وتهرس في الكوكوطات، ما كانتش مريضه، كانت كتضحك. هرس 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 حميميد هرس، دق دق با. كانت كتشفى. ملي كانت كتحرق الحوايج في السطوحه ما كانتش مريضه. ملي كانت كتفرق في ال live وتبقى على عباد الله باق رباق باق رباق باق كتكسر في عباد الله، ما كانتش مريضه. دابا ولات مريضه منين وصل دوك الفيديوهات ديالها وصلوا عند القضاء. منين وصلوا الفيديوهات ديالها عند القضاء دابا ولات مريضه. ايوا راه ما عندكم ما تدعيو. المحامي داير الدور ديالو والصحفي داير الدور ديالو. عيب وعار كون كان هذا الصحفي انه مستغله كيجيب القناة ديالو ولا كان كيستحمر المتابعين ولا لا، هي متفق معك. والمهم كل واحد كيعرف خدمته، اللي قد على شي حاجة يديرها، والحمد لله بلاد ديالنا فيها القانون، اللي قد على شي حاجة يديرها. ناديه مسكينه، ناديه مظلومة اخوتي. ناديه ما دارش هاد الشوهه اللي داروا هاد الناس. ناديه ما دارش هاد الشوهه اللي داروا هاد الناس. ما دارتش هاد الشوهه اللي داروا هاد الناس. هادو راه سنين وما خدامين بالشوهه، سنين وما كيتراشقوا العائلة بيناتهم، سنين وما كيتراشقوا العائلات بيناتهم. سعيد كان عنده مشكل مع البدوية، سعيد عنده مشكل مع البدوية وراه دار القانون المسطره ديالو، مشى لتاجئ للقضاء، هو كيجاوب دوك الناس اللي كيسبوه من القنوات اللي كيسبوه. ماشي انا واحد يبقى يقول لي ميتلي ويقول لي الخماس ويقول لي سويعيده ويسب لي امي ويسب لي با وبقى ساكت. كيجاوب الناس اللي كيضربوا فيه باش بلا ما تبقاو تشدوا المقاطع ديالو وتبقى راه المقاطع ديال كلشي كاين. شوف اصحاب القنوات اللي باغيين تدوروا سعيد وباغيين تدوروا ناديه، راه كلكم عندكم الزبايل. باش تكونوا واضحين، كلكم شي ديتو الفيديوهات للقضاء كلكم عندكم الزبايل. قسما بالله الا غتستدعاو كاملين، قسما بالله الا غتستدعاو كاملين. المخير فيكم عنده واحد 10 ديال الفيديوهات ولا 12 فيديو فيه السب والقذف والشتم، ليكن في علمكم. ما ديروش فيها الدور ديال الضحية، ما ديروش فيها انكم نتوما ملائكة والاخرين شياطين. كلكم متهمين الا وصلتوا للقضاء، كلكم كتسبوا، كلكم كتعايروا. بغيتوا تدوروا السيد 17 قناة ولا 20 قناة باغيين تدوروا سعيد. سعيد اللي هو الحمد لله كاينين معاه الناس اللي كيدافعوا عليه، كاين عنده جمهور محبين اللي كيبغيوه. سعيد مظلوم وكيجاوب على راسو، كيدافع على الاسرة ديالو اللي كتهان في المواقع. سعيد عنده مشكل مع البدوية، نتوما اش من مشكل عندكم مع سعيد؟ فجرت البدوية خارجين كتضربوا فيه هو. سعيد كان كيجاوبكم مسوق ليكم. المهم اخواني اخوات، حنا مع الحق، وناديه كنشوفوا بان في هذا الملف انها مظلومة ومازال غناخذوا لها الحق ديالها ان شاء الله بحول الله، لان هاد السيدة استفزوها وهانوا ليها الام ديالها، هانوا ليها الاخ ديالها، وان شاء الله كل واحد غياخذ حقه. ومادام ان الملف مشى للمحكمة فما خاصناش نخافوا، ماشي غنخافوا، بالعكس غنفرحوا. منين مشى الملف النيابة العامة ما خاصناش نكعاو، خاصنا نفرحوا، لان النيابة العامة غتاخذ الحق لكل واحد وكل مظلوم. والحمد لله والشكر لله على القضاء ديالنا النزيه.